ابن ماجه والترمذي حسنه عن عائشة رضي الله تعالى عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما عمل آدم من عمل يوم النحر أحب إلى الله من إهراق الدم، وإنه ليقع من الله بمكان قبل أن يقع بالأرض فطيبوا بها نفسا. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يضحي بكبشين، وكان ينحرهما بعد صلاة العيد كما في الصحيحين. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. وليعلم أن هذه الفضائل تتحصل إذا كانت الأضحية بالإخلاص وصدق النية. وأشار إليه قول الله تبارك وتعالى: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. ما تقبل عن الأعمال كلها لا تقبل بدون الإخلاص وصدق النية، لأن الإخلاص روح الأعمال. وقال عليه الصلاة والسلام: إنما الأعمال بالنيات وإنما لامرئ ما نوى. الحديث. الله أكبر، الله، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. وللأضحية فضائل أخرى ومسائل، وقد بينت بعض الفضائل وتعلموا من العلماء المسائل. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يعظم شعائر الله